اهلا بحضراتكم مره ثانيه. وصلنا للفقره الثانيه اللي هنتكلم فيها مع ضيفنا الكريم الاستاذ محمود مالك عن فكرته ومبادرته محو اميه الحضاره المصريه القديمه. اسمحوا لي ارحب بيه. اهلا بك يا استاذ محمود. اهلا وسهلا. حضرتك طبعا مرشد سياحي ومترجم وصاحب المبادره، فيا ريت تكلمنا اولا ليه فكرت في المبادره دي وامتى؟ مبدئيا انا مرشد سياحي متحدث باللغه الصينيه مم. ومترجم لغه صينيه وصانع محتوى كده صغير على قد تاريخي يعني. ايوه. هو الفكره بدات المظله بتاعتها كان مشروع انا شغال عليه بقالي فتره بجهود ذاتيه بحته، اللي هو نكش تاريخي. نكش تاريخي ده عباره عن برضو دي حاجه كنت فيديوز بادئها على السوشيال ميديا. اعاده قراءه للتاريخ. مم. بحاول كل اللي انا بعمله ان التاريخ بتاعنا بقراه من اول وجديد. مش بطلع تاريخ جديد، مش بقول اللي احنا سمعناه كله غلط، مش بألف حاجة جديدة. هو كل الحكاية اللي انا بحاول ابسط التاريخ وانزل بيه المستوى او اخليه يبقى يعني زي ما بنقول كده مادة ممكن الناس كلها مادة ترفيهية. الناس كلها تبقى عارفة تاريخها، وفي نفس الوقت بعيدا عن الشكل اللي بيخوف اللي وصل للناس عن طريق حاجات كتيرة للتاريخ. التاريخ ده مادة تقيلة فيها اسامي مش عارفينها، ارقام قبل الميلاد بعد الميلاد سنة كذا، الكلام ده كله. فانا بحاول على قد ما اقدر بطلع المعلومه اللي تهمنا اللي نقدر نربطها بحياتنا دلوقتي واصلح بيها حاجات. الموضوع لقى صدى كويس جدا عند زمايلي، عند المهتمين بالتاريخ، عند المهتمين بالنوعيه دي من المحتوى، لغايه افتتاح المتحف المصري الكبير. انا مرشد سياحي. ومرشد سياحي معظم شغلي بحب قوي اشتغل مع اطفال اكتر. طول الوقت ببقى متغاظ غيران. اللي جاي من بره خصوصا الصين راكب 10 ساعات طيران جاي، هو عارف معلومات كتيره قوي عن التاريخ بتاعنا. انت تلاقي مصريين ما يعرفوهاش. بالظبط. نظرته للنقش، نظرته للتمثال، استقباله لفكره المعبد، لفكره وادي الملوك، لفكره التماثيل والتوابيت اللي موجوده في المتحف المصري، طول الوقت كانت بتخليني غيران. الناس دي عارفه كتير. اكتشفت بعد كده مع معاملتي ليهم انهم بيدرسوا ده في مدارسهم. طبعا. طب قلت طيب ما احنا كمان بندرس. انا كنت في يوم من الايام في المدرسه وبدرس. بيدرسوا ايه؟ لا، هو بيدرس تاريخي بشكل يخليه يفهمه بثقافته. فبيبقى جاي فاهم مستوعب، انا مش محتاج امهد له. ساعه افتتاح المتحف المصري الكبير الناس كلها شافت، كلنا شبه عندنا صحوه هويتيه كده كبيره جدا، فخر. كله استخدم الاي اي، حط لبس اللبس الفرعوني طبعا. لبس التاج، البنات بقت ايزيس وبقت حتشبسوت وكده. وفي وسط شغلي كنت بشوف مصريين كتير في المزارات، بس للاسف انا رايح اتصور جنب تمثال رمسيس الثاني، رايح اتصور، رايح اشوف الموميا، رايح اشوف، بس عشان احطها على السوشيال ميديا. بالظبط. بس وكانوا بيوقفونا احنا عادي جدا، احنا كمرشدين ممكن حد مصري او حد عربي يوقفني يقول لي فين اروح. الاسئله نفسها خلتني احس اللي هو احنا عملنا كل ده وصرفنا كل ده وابهرنا العالم كله عشان نعرفوا حضارتنا، واحنا الغالبيه العظمى طبعا ما نعرفش حاجه عنها، ما نعرفش الابجديات بتاعتها. فساعتها قررت طب انا ليه ما اعملش حاجه ازق واحاول اوصل الفكره بشكل معين، اللي هو ليه ما فكش الطلاسم، لان هي لغايه دلوقتي لناس كتيره جدا واصل لهم انها طلاسم. حضارتنا مش مفهومه، حجر كله حجر كله شبه بعضه، توابيت تماثيل هرم، بس محدش فاهم المعنى اللي ورا ده، محدش عارف الحدوته. فقلت طب انا لو هبدا انا مش هبدا من جيلي، مش هبدا من اللي في ثانويه عامه دلوقتي ولا من اللي في الجامعه. انا لو عايز ابدا صح لازم ابدا من الاطفال، من اولادنا الصغيرين خالص. انا لازم ابدا اشيل الاول التراب، انا مسميه تراب، اشيل الاول التراب الكتير سنه ورا سنه 100 سنه ورا 100 سنه تراكم، وخلى شكل حضارتنا من بعيد هي عودة المومياوات والجعران ولعنة الفراعنة والزئبق الأحمر وفرعون الخروج والحاجات دي. أنا محتاج أشيل التراب عن ده الأول وأفهم الناس الأبجديات بتاعت الحضارة المصرية القديمة بتاعتنا والفكر المصري القديم بتاعنا، وبعد كده أبدأ أكلمه عن أحمس وعن سكن الرع وعن حتشبسوت وعن رمسيس الثاني وعن الهرم وكده. بس هو لازم يفهم الأول طبعا الحضارة بتاعتنا قايمة على إيه، مبادئها إيه. ومن هنا كانت المبادرة. طب انا هعمل ده ازاي؟ انا بنتي 6 سنين، هم المعطيات بتاعتهم مختلفه، يعني طريقه تعليمهم طريقه تفكيرهم غيرنا تماما. فانا لازم ابسط له، لازم اخليه يشوف ويلمس ويسمع ويحس ويشم، يفهم اللي بيحصل ده. فانا خليتها زي البيرسونا بتاعتي،
طب عايزين نتفرج على الفيديو ده اللي على انا دي شفت كده فجأة وشفت بنوتة جميلة، غالبا بنتك صح؟ دي بنتي دهب. اه 6 سنين، هي يعني مجنونه بالحضاره المصريه القديمه، بتحب وانا خليتها هي البرسونا بتاعتي تقريبا، اللي هو بقيت كل مره بحاول ابسط اسطوره مصريه او حاجه، بحطها هي قدامي. هي هتفهم ايه مش هتفهم ايه اللي المفروض اوصله لها، احكي لها الحدوته ازاي تقدر تستوعبها ازاي. ف خليتها هي البرسونا بتاعتي وبدات اعمل الكونتنت انا عليها صراحة كنت يعني. مستنية اشوف حضرتك على الشاشة مش اشوف بنتك. ما هو انا النكش تاريخي والمبادره بتاعت محو الاميه المصريه القديمه مقسومه جزئين. جزء النكش تاريخي، الجزء الكبير اللي هو للاباء او لجيلنا او للناس الكبيره شويه، انا بفهمه السياق التاريخي والاسطوره، بفهمه ازاي يشرح لاولاده حضارتنا. تمام. والجزء الاهم بالنسبه لي بس الجزء الثاني بالتوازي هو اطفالنا. ايوه. يعني انا لازم افهم الكبير يعني ايه اسطوره ايزيس واوزوريس، ايه هي البقره السماويه، ايه هي هلاك البشريه، افهمه دي اتعملت ليه وكان ايه معناها، افهمه الحدوته بالمعنى الكبير بتاعها. وبعد كده ببدا ابسط المعلومه دي علشان خاطر بعد كده اخلي الاب او الام نفسهم يشرحوا لاولادهم. ده حاجه مستخدم الاي اي في ان هو يحكي كمان الحدوته، ده حاجه يحكي الحدوته بالظبط كده. ما انا قلت هستخدم اللغه بتاعتهم، لان احنا طول الوقت التاريخ بتاعنا الفكره بتاعته او اللي طالع دايما عنه ان هو صعب قوي. كله صحراء وكله طوب وكله حاجه وناس بتقتل بعض والكلام ده. فيعني انا حتى من ضمن الحاجات انا استغليت طبعا الاول الاطفال اللي في الاطار بتاعي، لان قابلت مشكله. اخترت فتره يعني فئه عمريه محدده؟ هو في الاول انا متارجت اللي يقدر يستوعب ويقدر يحفظ ويقدر يفهم المبادئ اللي من ورا الاساطير بتاعتنا، فاللي هو السن من 6 سنين واحنا طالعين شويه ده يقدر يستوعب. يعني ايه عدل، يعني ايه حب، يعني ايه استسلام، يعني ايه شجاعه، يعني ايه اصرار، يعني ايه ذكاء، يعني ايه نظام، يعني ايه اختلال في النظام، يعني ايه فوضى، يعني ايه الفوضى دي ازاي تتظبط. فهو 6 سنين السن اللي انا شفت اللي هو يقدر يستوعب. ايوه. بس برضو وانا بعمل الموضوع دوت وقعت في مشكله اللي خلتني اقول ان النكش تاريخي هيمشي مع فكره المبادره. اللي انا لازم افهم الاهل الاول، لان انا لما انا كنت بكلم الناس هم اللي خلوا الولاد يتفرجوا. بكلم الناس بتحايل عليهم، انا تعالوا هو الموضوع مش هدف للربح خالص، تعالوا انا هاخدكم هنروح المتحف، هنروح الهرم ونحكي مع بعض. طب هتتكلم في ايه؟ هنتكلم في الاساطير. وهنا المشكله اسطوره زي اسطوره اوزير وايزيس وكده، فيها ده اللي باين من بره، اخ بيتجوز اخته، اخ بيقتل اخوه بيقطعه دم. فمعظم الناس كانت بتقولي لا وده مش حقيقي. فعشان كده لا، ده انا لازم الاول افهم الاب والام ان الاسطوره دي كان لها سياق تاريخي معين وسياق سياسي معين، وما كانتش مره واحده. يعني ما فيش معبد، ما فيش برديه، ما فيش نص بيقول الاسطوره زي ما كل الناس متخيله ان هي عارفاها، بتاعت مثلا ايزيس واوزوريس، او الاسطوره بتاعت البقره السماويه من اي تو زي. هي مش فيلم، ايوه، ده كان لها سياق معين. وكلمه اسطوره يعني مش حقيقه، ده خيال دخل فيه خيال الناس كلها. ده كلها. فلتر يوناني. ده فلتر يوناني. يعني احنا لما بنيجي نفكر في الموضوع اللي هو التاريخ بتاعنا كتب ازاي. التاريخ بتاعنا كتب ازاي؟ احنا عندنا هيرودوت، عندنا مانيتون، عندنا بلوتر. 450 قبل الميلاد، 280 قبل الميلاد، 100 ميلادي. قبل كده ما كانش في حد بيكتب. فاللي جه بلغتنا احنا على الارض يعني خواجه، ما كانش فاهم، وكان جاي في وقت البلد كانت فيه فوضى، كان فيه احتلال فارسي، ما كانش حد فاضي يفهمه. فكتب من وجهة نظره هو، ده هيرودوت. جه بعديه باكتر من 200 سنه اللي هو مانيتون، وقرر ان هو يكتب التاريخ بتاعنا اللي هو اشهر كتاب كل الناس بتتكلم عنه، اللي هو مانيتون، وقسم الاسرات ل 30 اسره. والتاريخ بتاعنا اتكتب في سياق يوناني برضه، وكان فيه فلتر، وكان في مونتاج، وكان في رقابه ساعتها ان السلطه اليونانيه عايزه توصل حاجه معينه. انا ما عنديش مشكله انك توصل 50 او 60% من تاريخك، بس في 40% انت لازم تثبت حكمي كسياسه. ده مانيتون. وجه بعد كده بلوترخ ده هو ده 100 ميلادي. هو دوت اللي عمل الفيلم بتاع الاخ اللي بيتجوز اخته، عمل الفيلم ده. كان راجل مؤرخ فيلسوف مهتم بالدين اكتر، فلما جه يتكلم عن الاسطوره بتاعتنا اتكلم عنها بشكل يفهمه اليوناني عشان يوصله له. وده اللي احنا متمسكين بيه لغايه النهارده. فبالتالي فانا ده لازم افهمه للاب والام
علشان يقدر يوصل الفكره لاولاده بس ان هنا الاسطوره في فيها في اشكاليه علميه، انه المصادر اللي بتعتمد عليها بقى في المعلومات ديت، يعني اولا حضرتك دارس تاريخ. اه طبعا. المصادر بقى العلميه اللي بتعتمد عليها في نشر الثقافه التاريخيه دي، سواء في نكش تاريخي او في محو الاميه الحضاره المصريه، ايه هي المصادر دي؟ هل كتب التاريخ المصري بقى اللي معتمده على اجانب زي ما حضرتك بتقول، ولا حاجات تانية؟ الاثنين. امم. انا حتى في نكش تاريخي في الاول انا كان في حد كده واقف ماسك لي عصايه قد كده، كل الناس انتشر عندنا. هتلاقي كتير. انتشر عندنا كده مصطلح بقاله كام سنه بقى بيتقال وبقى فزاعه، انا شايف انه فزاعه وشايفها عصايه شكلها كبير قوي. الهبد، او يقول لك الهبيد. ايوه. ان هو اي حد غير كام حد معروفين يتكلم في التاريخ يبقى بيهبط، فبتطلع العصايه الكبيره. طب ده حضرتك انا بتكلم في كلام غلط، حضرتك قاعد في البيت وما اتكلمتش عن الصح ليه من الاول؟ ليه منتظر ان حد يطلع يقول ان حضرتك ماتت، وان انت سلمت بلدك لاي حد، وان انت كنت شعب خانع، وان انت كنت شعب يعني ليه مستني ان الناس تطلع تتكلم عليك بالطريقه دي عشان انت بعد كده تطلع تقول له الكلام ده ما كانش حاصل، ده في كتب تاريخ. فانا بعمل ده. انا كل اللي انا بعمله اللي انا بجيب الروايه الجاهزه اللي بتطلع في التلفزيون. التلفزيون عندنا؟ التلفزيونات بقى اللي بتطلع يعني الروايه الجاهزه اللي الناس بتتفرج عليها في التلفزيون. وبشوف المصادر. زي ايه كده؟ يعني حاجه هي بعيده شويه، مثلا خلينا نبعد شويه عن الحضاره المصريه القديمه عشان العصايه لسه شغاله. بس حاجه زي الشده المستنصريه، ان الشعب المصري اكل بعضه، اكل رمم، اكل ناس ميته. الكلام ده مش حقيقي، ومع ذلك طلع ان هو حقيقه ثابته. انت جايبه منين؟ يعني مثلا احنا في مسلسل لسه كان معروض من فتره واتعملت عليه ضجه كبيره جدا وانه كويس، بس تاريخيا في جزء مش حقيقي. لما نيجي نربط ده، لو انا طفل الصغير اللي انا بحاول اسس فيه من دلوقتي يفهم يعني ايه ماعت، ويفهم يعني ايه فكره الموميا وفكره قداسه الاحتفاظ بالجسد. طبعا احنا شعب طبعا اللي لما حد بيموت فيه بنعمل له احتفال. طبعا احنا شعب بنعمل احتفال. الموت عندنا ليه قدسيه جامده جدا. طبعا. ازاي انبش واكل؟ والجسد عندنا ليه قدسيه كبيره. فانا طفلي لو مفهمه فكره الماعت، ومفهمه فكره ان يعني ايه هو الماعت ده، ومفهمه فكره التحنيط وفكره البعث، ومفهمه فكره ايزيس واوزوريس والبقره السماويه، ومفهمه الافكار دي كلها، لما هاجي هتفرج بعدها عن حد جه بعدها باكتر من 1400 سنه وبيقول ان احنا لما جوعنا كلنا بعض، انا ابني الصغير هو اللي هيرد طبعا، مش انا. وكمان يعني بعيد عن الاساطير، حتى لو اسطوره ايزيس واوزوريس فيها كلام، انه ابني او ابنك الصغير لما هيعرف يعني كلمه حضاره، واقدم حضاره في التاريخ، حضاره يعني علم، حضاره يعني فن، حضاره يعني بني ادمين قدروا يعملوا ده على مر السنين وسنين طويله قوي قوي. فمش سهل انك انت تختلق قصه يمكن تناسب طبيعة صحراوية، تناسب صيغة دينية عقائدية ما، لكن ما تناسبش مصر. بالظبط، صح؟ بالظبط كده. عشان كده بقول هو احنا الطفل الصغير ال6 سنين لما يفهم ان لما اجدادنا اهالينا الحقيقيين اتكلموا عن فكرة ايزيس وزوريس وعن فكرة الخير، يعني الحدوتة لما انا جيت كتبتها، لان انا بكتب برضو سكريبت، لما جيت بسطتها انا كان في خط لازم احافظ عليها عشان التخصص. وفي نفس الوقت كنت حاطط في دماغي حاجة تاني. انا عايز بنتي، عايز ابن اخويا، عايز كل الاطفال الصغيرين مش بس يفهم ان اوزوريس ده هو الخير اللي ما بيموتش، انا عايزه يعرف اوزوريس، بس مش عايزه يحفظ الاسم بس. انا عايزه كل مرة لما يشوف اوزوريس، لما يشوف لون اخضر، لما اشوف تمثال واقف بشكل معين، رقم 1 يبقى عارف ان اوزوريس، رقم 2 يبقى فاهم ان اجدادنا لما عملوا الشكل ده كان عايز يقول لي حاجه، الخير ما بيموتش. طبعا الخير ما بيموتش، الخير ممكن يختفي شويه، يتعب شويه، بس بيقوم تاني. ايزيس مش بس جمال وحب ومزيكا وشكل حلو وواحده ليها جناحين، لا، دي واحده كانت واقفه ورا جوزها، واحده لما جوزها وقع في مشكله بقت وراه، واحده ما استسلمتش، واحده دورت، واحده حبت ابنها، واحده علمت ابنها. هي دي ايزيس. فهو انا دايما ببقى حاطط الجزئيه ديت وانا بعمل لما الطفل الصغير بيخش له الفكره بالشكل ده، او حتى في هلاك البشريه، الاسطوره اسمها باليوناني او في الكتب المتخصصه هلاك البشريه. انا ازاي اجيب طفل صغير اقول له هلاك البشريه؟ لا، ده صيغه مرعبه، مش شبهنا، هي شبههم. شبه اليوناني اللي كتب، اليوناني اللي كتب عنده اله بيغير من اله، بيقتل اله، وعنده التراجيديا ده عنصر احنا مش كده. احنا كنا بنقول ان كان في نظام، النظام ده كان ماشي بشكل معين، المصريين بداوا يخرجوا عن النظام.
لما بداوا يخرجوا عن النظام بدا يفكر انا لازم اكنترول، طبعا لازم اسيطر، طبعا. يبقى لازم احجمهم، لازم اادبهم. بعت سخمت مش شر بس، سخمت عشان تحكم ده، بس ما قدرتش تتحكم في شرها. فالنظام بدا يحس ان هو مش معنى ان انا نظام، ومش معنى ان انا كبير، ومش معنى ان انا معايا الكنترول كله ان اي حاجه بقولها صح. مفيش مشكله، انا بعلم الطفل كده اهو ان انا حتى لو خدت قرار وفي تنفيذه حسيت ان في حاجه غلط، مفيش مشكله ان انا ارجع. المصري القديم كان بيعلمني ده أيوة. في الاسطوره. فرجع وعمل لها الحل السحري بتاع القوه الكبيره اللي اليوناني سماه اله. انا ما بتكلمش دلوقتي في اله ولا مش اله، انا بتكلم في الفكره. وقرر ان هو يحل المشكله بتاعه القرار اللي هو خده بطريقته. النظام رجع، فالناس اتعلمت. هو ده اللي موجود، هو ده اللي موجود في متون الاهرام، وهو ده اللي موجود في نصوص وهو ده اللي موجود في النقوش بتاعه المعابد، وهو ده الموجود في النقوش اللي موجوده على حيطان وادي الملوك ووادي الملكات. هو ده اللي بيتقال، مش بيتقال ان حد اغتصب عرش حد، مش بيتقال ان اتقتل، في سياقات. فانا مش عايز المعنى الكبير، المعنى الكبير خليه للمتخصصين. انا مش عايز اشوه المعنى الكبير، بس انا عايز اخد منه الحدوته اللي اجدادنا كانوا عايزين يعلموها لنا. النظام، العدل، الحب، الخير، الاصرار. انا لما طفلي، ابني او بنتي، يتعلموا الحاجات دي من هم صغيرين، انا مش هبقى محتاج ان انا اصرف مليارات عشان اعمل افلام، او ان انا اخصص هوا الناس تطلع ترد على حد مدفوع له قد كده عشان عمال. لا طبعا. انا ابني الصغير لما بيشوف لا الكلام ده مش حقيقي. لان احنا الحقيقه للاسف الشديد وهنا يعني عايزين كلنا نتخلى عن مبدأ الضحيه وتفكير التآمر، ولا هو مبدأ الضحيه ان احنا يا عيني مغلوب على امرنا، ولا ان العالم كله بيتآمر علينا، لكن من مبدأ الحقيقه ان احنا للاسف الشديد بين جانبين. جانب عايز ينسب الحضاره دي لنفسه اصلا من الاساس كده، اللي هو دي احنا اللي بنينا الاهرامات وكده، عارفين بتكلم عن مين، اللي هم مش ولاد عمنا ولا حاجه، بس يعني مجازا ولاد العم. وجانب تاني اللي فيه تكفير للحضاره المصريه، وانه حلال والحرام، اتجوز اخته ودي اتجوزت اخوها، وانه لا ودي كان عندهم عباده الاصنام. يعني دخلنا في حته تانية خالص، لا هي بتاعتنا ولا احنا عايزينها ولا نحبها، لانه معناها ان احنا ما نقولش ان احنا اصحاب اقدم حضاره في التاريخ. وبالمناسبه مش عايزين نفضل نتغنى ان احنا اصحاب اقدم حضاره وبس، احنا عايزين نكمل في الحضاره، لانه ما يصحش ان جدك يبقى هو اللي عمل الهرم وانت بتعمل اعمال مشينه، ما ينفع، لا يليق يعني. فمره تانية بشكرك شكرا جزيلا على مجهودك الفردي ده، اللي المفروض يعني تجمع بقى كل المهتمين بالتاريخ، ويبقى عمل جماعي ويبقى عمل مؤسسي. واعتقد ان في مؤسسات في الدوله معنيه بالتاريخ والاثار تحب ان هي يا اما تمول يا اما تشارك. انا احب اشوف فيديوهات لبنت حضرتك، بما ان هي بتكلم الاطفال في سنها، وهي بتحكي لهم عن رموز الحضاره او الشخصيات دي. قبل ما يجهزوا لنا فيديو مثلا، خلينا نعرف ازاي اخترت الموضوعات او الشخصيات في المبادره نفسها. في المبادره نفسها انا زي ما بقول لحضرتك، انا بدات من يعني زي ما بيقولوا من السكراتش، من الاول خالص، من زيرو. احنا قبل الهوا كنت بقول لحضرتك احنا المفروض نبدا من زيرو، بس احنا للاسف معظم الناس بادئه من 38 او من 40. بمعنى ايه؟ الابجديات نفسها. انا محتاج الاول طب زيرو ايه و38؟ بمعنى اللي احنا لازم نبدا من الصفر. انهي صفر؟ الصفر بتاع المبادئ، الحضاره المصريه، الكود المصري، الحضاره المصريه القديمه. المبادئ الكبيره. اهم مبدا فيهم مبدا الماعد. الاسطورتين، اسطوره ايزيس واوزوريس، والاسطوره بتاعه البقره السماويه، واساطير كتير. لازم هي دي الحاجه اللي بتخليني، يعني هي دي انا بختارها على اساسها. المبادئ الكبيره، المبادئ الكبيره هي اللي انا هقدر منها اعلمه. ايوه. فالمواضيع اللي بختارها كلها مبادئ الحضاره المصريه القديمه، الفكر المصري القديم، الثقافه المصريه القديمه، مش دين. وده اللي يهمني، مش دين. انا محتاج اصلح. انا محتاج اشيل تراب،
بس هو الطفل اصلا ما يعرفش التراب، هو لسه ما سمعش للاسف. ونتمنى هو ما هيسمع. يبقاش ليه اي علاقه بالتراب دوت. بالظبط. يعني نتمنى باذن الله ربنا يكلل مجهودك بالنجاح والتوفيق. للاسف وقتنا خلص، انا كنت لسه بس هروح ادور على الفيديوهات بتاع حضرتك، نكش تاريخي ومحو الاميه. محو الاميه ليها اسم على السوشيال ميديا؟ لا، هو كله هي نكش تاريخي. كله نكش تاريخي. هي صفحه نكش تاريخي، وهي فيها مبادره بقى جوه للصغيرين اللي هي بتاعت كده. بنت حضرتك والتانيه حضرتك بتقدمها. في دهب وفي سليم، في ناس بدات يعني في طفل برضه سليم 6 سنين كويس. هو برضه عامل اسطوره بشكل كويس جدا برضه، ودهب عامله الاسطوره، وبنجهز يعني في فيديوهات كتيره هتطلع عن الموضوع دوت، عن اساطير تانية وعن معاني تانية، بحيث ان هم كمان اصحابهم يبداوا يقلدوه. ايوه. يعني ده مجهود محترم، ويعني اعتقد ان انت قادر تلمس ردود افعال الناس على السوشيال ميديا. ومين جمهورك الاكبر؟ هل هو فعلا الجمهور اللي تستهدفه من للاطفال بيشارك معاك او بيعلق او كده؟ الاثنين. يعني وهل فاهمين جيل طبعا جيل اولياء الامور، انا مسميه اولياء الامور يعني الاباء والامهات، في ناس كتيره جدا بتكلمني ومهتمه بالموضوع. في ناس كلمتني على اساس ان احنا نبدا نحرك الموضوع اكتر كمان، ونبدا نروح مدارس. يعني نبدا نعمل تورز للمدارس بشكل معين. الاطفال بدات يعني ولاد بقى اصحابنا واصحاب بنتي في المدرسه واصحاب سليم في مدرسته بداوا اللي هو احنا كمان عايزين. انا كمان بعرف اقول الاسطوره، على فكره انا عارف مين هو اوزوريس دلوقتي، انا عارفه مين هي نوت او تفنوت او شو. ده بالنسبه لي كان خيال. فبدات يعني طبعا انا ما كنتش متخيل اصلا ان الطفل الصغير هيبقى يعني. فهي بدات يعني هو الموضوع بطيء شويه، لان برضو التاريخ واخد سمعه ان هو حاجه تقيله. لا بس بدا يبقى فيه رد فعل، وفعلا من بعد المتحف المصري الكبير طبعا بقت في صحوه هويتيه عن فكره احنا كمصريين وتاريخنا وكده، بقت كبيره جدا. الناس بقت مهتمه، الناس عايزه تعرف. ايوه. فالناس طول الوقت يعني ده شيء جميل الحمد لله، يا رب يزيد يعني ويبارك. فالناس طول الوقت لا ما تقفش، محتاجين اكتر، محتاجين فيديوهات اكتر، محتاجين مواضيع اكتر. بقت في ناس تبعت لي مواضيع. ومناسبه للخط اللي انت ماشي فيه، القيم والاساطير. طيب الفتره اللي جايه بقى بتفكر تشتغل على ايه؟ انا مكمل في الخط الفتره اللي جايه، انا ماشي في نفس الخطين في نفس الوقت. مكمل في الخط لان انا نكش تاريخي كحلقات ولجيل الاباء، في جزء منه عن الحضاره المصريه القديمه، وجزء منه عن تاريخنا بقى كله بشكل كبير. ففي حلقات كتيره عن الموضوع دوت. والجزء الثاني بتاع المبادره والاطفال انا مكمل. يعني انا مكمل فيه. في حلقه بجهز لها دلوقتي سكريبت للموضوع، مرهق جدا ان انا اكتب لطفل متخيل عن الماعد. الماعد دي حاجه كبيره جدا عندنا، هتفرق اهم حتى من فكره الاساطير دي. لازم ابقى فاهمينها. في فيديوهات محضرة على الفترة الجاية إن شاء الله تبقى يعني فيديوهات جميلة وتحقق الهدف اللي حضرتك منتظره وأكتر بإذن الله. بشكرك طبعا بالنيابة عن كل أم وأب على المجهود الكبير دوت، لأنه مجهود محترم وبإذن الله تأثيره يكون ملموس عند الناس وعند الجيل بقى الصغير اللي هيكبر ده هو عارف وفاهم التاريخ والحضارة المصرية. أستاذ محمود مالك المرشد السياحي والمترجم، أشكرك شكرا جزيلا. أشكرك جدا. شكرا. مشاهدينا بكده انتهت حلقتنا النهارده من مصر دائما. انتظرونا الأسبوع القادم وحلقة جديدة. هذه تحياتي حليمة خطاب.